احنا دايما بنقول ان الاغنياء اتولدوا في بقهم على ذهب، وان احنا كده كده عمرنا ما هنوصل لهم. فجأة تلاقي ان صاحبك اللي انت كنت في مدرسة واحدة معاه بقى من اغنى اغنياء البلد. هو انت لسه مفكر ان فعلا الاغنياء ما ينفعش نبقى زيهم؟ تعال احكي لك قصة اركاد اللي بقى اغنى رجل في بابل. اهلا، انا احمد النجدي، ودي قناة بوك نوت. دي قناة بشرح لك فيها كتب ودردش فيها معاك، مش بوجهة النظر اللي انت متعود عليها. انا بكلمك بطريقة تانية، يعني من واقع تجربتي او مش من واقع تجربتي، حاجة فكرة ان انا بدردش فيها معاك، ممكن تعجبك ممكن لا. فلو عجبتك بص القناة لواحد صاحبك، خليه كده يمكن يستفاد، وقول له يا عم يمكن نعمل اي حاجة في حياتنا وبس. لو الدنيا تمام يلا خلينا نبكاني مكان يساعد يا اكرام يحشي الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. كان في واحد في العراق قاعد زيي وزيك وما يتخيرش عننا، قاعد حاطط ايده على خده وقاعد شايل الهم، وكان برضه مفلس يعني بس هو قاعد شايل الهم. لقى مراته خارجة بتوريه ان والله ما فيش حاجة في البيت، فيعني تنيل ارجع الشغل علشان احنا عايزين فلوس. صاحبنا ده كان اسمه بانسر. بانسر ده كان بتاع عربيات كارو، كان راجل معضل كده وفيه صحة، يعني هو تقريبا ما عملش حاجة في حياته غير انه بقى بتاع عربيات، يعني لو خلاص بقى عنده صحة كده انه يعرف يعمل العربيات. الفكرة ان هو كان اشطر واحد في مجاله في البلد، ومع ذلك كان مفلس عادي، مع ان البلد اللي كان قاعد فيها من اغنى البلاد في العالم ان ما كانتش اغناهم في وقتها. وعادي في نفس البلد ممكن تلاقي واحد زي اركاد وممكن تلاقي واحد زي بانسر، الغني والفقير في وسط ما احلام العصر بتاعت اخونا، وهو قاعد حاطط الهم على دماغه وقاعد بيفكر في ايه اللي ممكن يعمله عشان يبقى احسن من دلوقتي. فجأة بيقطع علينا المشهد ده بواحد دخل عليه بحاجة يعني ممكن تسميها جيتار دلوقتي، ومن كتر ما الصوت كان فعلا حلو وقتها الواد بانسر يعني فاق، اللي هو انا كنت سرحان فجأة اللي هو الصوت ده جاي منين. وبعدين لف يبص يشوف الصوت ده جاي منين، لقى ان الصوت ده جاي من عند صاحبه المفلس كوبي. كوبي فكروا اخيرا انه بقى معاه فلوس، فقام راح قايل له كده يا اسطى الاقيش معاك 2 شيكل. قال له 2 يا حسن؟ انا لو كان معايا 2 شيكل واديتهم لك كان زماني فلست. انا مش معايا ولا مليم. قال له يعني انت مفلس وقاعد ما بتشتغلش؟ بنسر ساعتها قال له ان هو كان سرحان في حلم جميل، ومن كتر ما هو سرح وما عادش مركز في الواقع، هو فعلا حس قد ايه ان هو لو كان غني وكان بدأ يشوف مراته وهي التجاعيد اللي في وشها دي مش موجوده والهدوم اللي كانوا لابسينها، هو احنا ليه مش كده؟ وساعتها قال لك يعني يا خساره، وانا لازم ولادي يعيشوا نفس الحياه اللي انا عشتها دي؟ وليه مهما تعبت ومهما حاولت مفيش اي حاجه بتتغير؟ ما ترد عليا يا كوبي، يعني هو انا ليه ما ينفعش ان انا اشتري اي حاجه من الناس الاغنياء دول بيشتروها اللي انا نفسي فيها بس انا على طول مش عارف اوصل لها؟ الراجل كوبي قال له يعني انا يا ابني اللي هعرف اجاوبك؟ بانسر وقتها قال له يا ابني وانت مفكر ان احنا كده عايشين عيشه احرار؟ ده احنا عايشين ولا كاننا عبيد. كوبي وقتها قال له هو احنا ما ينفعش نسال الناس الاغنياء دي عملت ايه عشان يوصلوا اللي هم وصلوا له؟ وقتها بانسر زي ما تقول ايه لمعت في دماغه لمبه، قال له تصدق احنا ممكن نوصل لنتيجه فعلا لو دورنا في الموضوع ده. كوبي قال له طب استنى، انت فاكر كان في واحد صاحبنا اسمه اركاد؟ كان ده دلوقتي من اغنى اغنياء بابل، ان ما كانش الناس بتقول ان هو اغنى رجل في بابل. ولما شفت الصبح سلمت عليه لقيته بيسلم عليا عادي، مع ان الناس الاغنياء دلوقتي لما تيجي تسلم عليهم بتحس ان انت جربان، لان هو باصص لك من فوق قوي، ومش كل الناس بتحب انها اصلا تفتكر الماضي بتاعها. بس اركاد كان اصيل ما كانش كده. بانسر قال له ايوه يا عم، ما هو انا الراجل ده من كتر ما هو غني والله لو دخلنا في حته ضلمه خاف ان انا اسرقه. المهم فضلوا يتكلموا ويفكروا ويعملوا، المهم ان هم اتفقوا في الاخر ان هم هيروحوا الاركاد، بس علشان بانسر ده واحد ابن ناس وابن بلد قال له بص احنا هنروح يا كوبي الاركاد ماشي، بس مش هنروح لوحدنا، احنا هنروح مع صحابنا اللي احنا فعلا هم نفسهم يبقوا اغنياء هم كمان. فقال له يا عم ماشي، وراحوا فعلا لاركاد. واصحابهم بعد ما سلموا عليه واتكلموا معاه، مش بدل ما قالوا له ان انت تعبت واتبهدلت عشان توصل اللي انت وصلت له، لا قالوا له انت محظوظ اكتر مننا مش اكتر. الزمان احنا كلنا كنا زي بعض، انت لا كنت عبقري ولا كنت بتفهم اكتر مننا ولا انت كنت احسن مننا في اي حاجه. اشمعنى بقى لما القدر حب يتغير واختار حد علشان يخليه غني، اشمعنى كان انت مش احنا؟ اشمعنى انت قادر ان انت توصل لحاجات احنا نفسنا حتى نجربها ولا نشوفها، ومع ذلك انت بالنسبه لك عندك الحاجات دي بالكميات ورميها؟ شوف يا اخي الحب يعني بدل ما يطلبوا نصيحة الراجل ادوا له عين صرمته. وقتها كده اتعصب وقال لهم يعني معلش يا جدعان ما تكلمونيش في الحاجه زي كده، انتم اللي ما وصلتوش للمنطقه اللي انا وصلت لها، لان انتم ما تعرفوش اصلا تعملوا فلوس ازاي، او حتى ممكن تكونوا عارفين بس مش ملتزمين. والامر ان انتم حاطين عليه حجتكم وتقولوا ان هو ظبط لي الدنيا، هو على طول متغير عمره ما كان ثابت. ولو كنت مفكر انها تبقى ماشيه زي السكينه في الجاتوه مع الناس الاغنياء لمجرد ان انت مفكر ان الناس دي عمرها ما هتبقى فقيره، انت فكر دلوقتي هتلاقي ان في 1 و2 و3 الناس دي يا ورثوا فلوس وضيعوها،
يا كان معاهم فلوس خدوها من اي حاجه وضيعوها، يا اما ناس هم اصلا اتولدوا اغنياء وما عرفوش يحافظوا عليها او حافظوا عليها وقت وضيعوها برضه. هتفكر هتلاقي ان كان في واحد او اتنين او تلاته على الاقل في دماغك في ناس من اللي حواليك، وفي ان الناس دي برضه لما الدنيا بتتبهدل معاهم ويبدا يجيلهم ولو فلوس ولا تانية الموضوع بيقلب معاهم ببخل، وبخلهم خلاهم ما عرفوش يعيشوا اصلا. وفي ناس جالها فلوس وقدروا ان هم يكبروها ويزودوها اكتر من كده وبقوا فعلا من الاغنياء. قال لهم افتكروا هتلاقوا فعلا ناس من اللي حواليكم. قالوا له فعلا ان احنا شفنا ناس حصل معاهم كده. قالوا له طب معلش فهمنا انت ازاي بقيت غني قوي كده. وهنا كل حاجه مهمه بتبدا. قال لك انا لما كنت شاب وبصيت حواليا ولما لقيت ان كل حاجه انا عايزها او حتى حبيبها ممكن اوصل لها بدرجه اعلى من السعاده بالفلوس، زي مثلا ان يكون عندك بيت بس انت عايز تمليه بموبيليا واساس وعفش من الحاجات الغاليه جدا بس انت مش معاك فلوس، او مثلا عايز تروح مثلا مركب في النيل او في اي بلد إن كانت تسافر تروح وتيجي، بس الكلام ده كله محتاج مصاريف. وممكن برضو انك تاكل اكل انت عمرك ما كنت تحلم انك تاكله. ولما فهمت الكلام ده قررت ان انا هاخد حقي وهاخد نصيبي من كل الحاجات الحلوه دي اللي في الحياه. انا ما كنتش بحسد حد من بعيد ولا اقعد احقد عليه، بس برضو في نفس الوقت اكيد مش هسيب تيشيرت عندي كام مخرم واقول ان الحمد لله انا معايا حاجه خلاص مقضيه الغرض. لا، انا كنت عايز اكتر من كده. انا عيلتي ما كانتش غنيه، زي ما انتوا عارفين ان انا كنت ابن تاجر بسيط وما كانش في اي حاجه ورايا تثبت ان انا في يوم من الايام هبقى غني اصلا. فلما قعدت افكر هو ايه اكتر حاجتين انا محتاجهم، لقيت ان هم الوقت والتعليم. ولو على الوقت انتوا طبعا عارفين ان انتوا عندكم وقت كتير جدا بس انتوا بتضيعوه، وانتوا ضيعتوا كتير قوي. بس زي ما انتوا عارفين دلوقتي انتوا ما عندكمش اي حاجه تفخروا بيها ولا تفرحوا بيها غير بعائلاتكم الفاضله. قال له ماشي ممكن تفرحوا بيها فعلا شويه. ولو على التعليم، هو مش المدرس بتاعنا اللي احنا خدنا عنده سوا قال لنا ان التعليم نوعين؟ النوع الاول ان احنا نعرف المعلومه ونتعلمها، والنوع الثاني ان انت تمارس اصلا الكلام ده علشان توصل لمرحله ان انت تكتشف الحاجه اللي انت عمرك ما تعرفها. وانا كنت عايز اكتشف ازاي اعمل ثروه. يعني هو مش صح ان انا اتبسط شويه بالحياه طالما الشمس لسه موجوده عليا؟ انا اشتغلت ناسف في دار محفوظات. الناس اللي مش عارفها يعني دي حاجه زي فكره آلة كاتبه بس بني ادم. المهم يعني قال انا فضلت اشتغل يوم ورا يوم، اسبوع ورا اسبوع، شهر ورا شهر. وفي يوم وانا شغال جه واحد غني قوي كان اسمه الجمش، وقتها قال له انا عايزك تعمل لي نسخه من قانون معين كده وعايز الموضوع يكون خلصان في يومين، ولو خلصتها قبل اليومين فهديك فلوس زياده. فكان بيقول ان هو انا فعلا حاولت وعلى قد ما اقدر ضغطت على نفسي عشان اشتغل واطلع من الموضوع ده ان يخلص في الوقت اللي هو عايزه وقبل كده كمان. بس الحاجه اللي هو كان عايزها او القانون ده كان طويل قوي، ولما الجمش جه علشان يشوف الحاجه خلصت ولا لا لقى ان هو لسه ما خلصوش. فساعتها اتعصب جدا عليه. بس هو اركاد كان عارف انه مش هيتضرب لان الحد اللي مدخله او مش جايب له الشغلانه دي هيحميه لو حصل اي حاجه. بس اركان استغل الفرصه انه قال للجمش انا حاسسك راجل غني قوي، طب ما تعلمني زي ابقى غني زيك وانا هفضل مطبق على الشغل لغايه ما الشمس تطلع علشان اقول لك ان الحاجه بتاعتك خلاص بقت تمام. زيه زينا كده في الكليه عم شغل 17 سنه بيطلع في يوم. الجمش قال له انت شكلك مش سهل بس يا عم هنعتبرها اتفاق. وفعلا اركاد طبق على الشغل لغايه ما خلصوا. لما جاله الجامش قال له يلا بقى يعني قول لي اللي انت وعدتني بيه. قال له خلاص انا هوفي فعلا بوعدي معاك. قال له بس خد بالك الشباب مفكرين ان الحكمه بتاعت الناس الكبيره هي كانت شغاله بس في الوقت بتاعهم، وعشان كده هتلاقي ان اغلب الشباب ما فيش منهم فايده اساسا. بس عليك ان تتذكر أن الشمس التي تشرق اليوم هي نفس الشمس التي كانت تشرق عندما جاء والدك إلى الحياة، وستظل تشرق عندما يموت آخر أحفادك. أفكار الشباب هي زي نور بعيد بتعمل إضاءة كده في السماء زي الشهاب، بس حكمة الناس الكبيرة عاملة زي النجمة في السماء، النجمة اللي الناس في البحر بتبقى بتبص لها علشان تعرف اتجاهاتها. قالوا بص فكك من كل اللي انا قلته ده، بس يعني ركز في اللي انا هقوله دلوقتي علشان ما تفكرش ان انا بضحك عليك بكلمتين وفعلا ما ادلكش اللي انت محتاجه. قال له انا لقيت طريقي للغنى لما شلت جزء من فلوسي على جنب، ومش اي فلوس، الفلوس اللي داخلالي، وانت كمان لازم تعمل كده. وبعدها فضل مركز مع اركاد. فاركاد قال له بس كده؟ قال له يا ابني اللي انا قلته لك ده كفيل يخلي دماغك من مجرد واحد مثلا بيهتم بشويه حيوانات في الشارع لانك تبقى عقليه تاجر. فاركاد قال له انا اصلا بحتفظ بكل فلوسي. قال له ما هو ده غلط قوي. قال له انت بتدفع فلوس للميه وللغاز وللاكل وللشرب وللخروجات وللهدوم وللكلام ده كله وبتنسى تدفع لنفسك، فانت كده اصلا زي ما تقول ايه عبد برضه، لان انت بتشتغل عشان تدفع لهم هم مش ليك. لو انت بتشيل فلوس من اي حاجه داخله لك حتى لو عشر فلوسك بعد 10 سنين
كده قول لي كده هيكون معاك كام؟ فاركاد قال له يعني انا لو دماغي ما خانتنيش فهيكون معايا زي اللي انا باخده في سنه كامله. قال له انت دلوقتي عرفت نص الحقيقه. قال له لان كل الفلوس اللي انت تحطها على جنب هي حد هيشتغل عندك علشان تطلع منه فلوس، الفلوس دي هتجيب لك فلوس تانية ودي اللي هي الفاكهه. فلو عايز تبقى غني فعلا ومعاك فلوس، فاي فلوس هتحطها على جنب لازم تطلع منها اي مصلحه تجيب لك فلوس، والفلوس اللي هتطلع لك منها تحاول تطلع منها فلوس تانية. ولو فضلت تعمل كده هتلاقي ان اللي بدأ يدخل لك اكتر من احتياجاتك بكتير. بس لو فكرتني ضحكت عليك بالكلمتين اللي انا قلتهم لك، لو ركزت بس وطلعت شخص ذكي فهتفهم ان انا اديتك اضعاف اللي انت تستحقه. لازم تسيب فلوس على جنب، والفلوس دي ما تكونش اقل من 10% من فلوسك، وممكن تكون الفلوس دي اكتر من اللي انت تقدر اصلا تستحمله من غيرهم. بس انت لازم تدفع لنفسك الاول، مش لازم تتمنظر بالفلوس وتروح تجيب لي الهدوم بالشيء الفلاني ولا الجزمه الفلانيه ولا الساعه الفلانيه ولا النضاره الفلانيه ولا الكلام ده كله. ركز على المهم واعمل خير. طبعا الثروه هي عامله شبه شجره، والفلوس اللي انت بتطلعها منها في الاول هي عامله زي البذره. البذره دي انت لازم تزرعها وتفضل محافظ عليها علشان تنتج لك شجره تانية تفضل تجيب لك فلوس على طول. الجامش مشى. فعلا اركاد قعد يفكر في الكلام اللي هو قاله له، ولقى ان كلامه صح وبدا ينفذ الكلام، وبقى بيشيل 10% من الفلوس اللي بتدخل له، وبدا ياخد باله ان في حاجات كتير فعلا هو كان بيجيبها ملهاش اي 60 لازمه. بقى كل شويه حاجه تديله لمعه كده، اللي هو طب ما نجيب دي يعني مش هتخسر. بس هو مسك نفسه واستحمل لغايه اخر وقت. فبعد سنه الجامش جاله تاني، قال له دفعت لنفسك زي ما اتفقنا؟ قال له اه. قال له طب حلو، عملت بالفلوس دي ايه؟ قال له انا اديتها لواحد صاحبي بتاع قرميد. القرميد ده اللي هو الفخار اللي بيبقى موجود على العمارات من فوق يعني كده، زي فكره الصاج كده بس بيبقى زي فخار يعني. المهم ان انا اتفقت انا هو ان هو راجع من لبنان يجيب جواهر بالفلوس دي ونبدا نبيعها هنا ونكسب. الجامش قال له انت حمار، وكل حمار لازم يتعلم من غباوته. قال له يا ابني هو صاحبك ده بيفهم في المجوهرات؟ قال له لا. قال له ولا انت قاعد مآمن ليه وفكر ان هو مش هيضحك عليه اساسا؟ روح للشخص اللي بيفهم في الحاجه علشان ما تتضربش على قفاك. يعني اسهل حاجه انك تاخد نصيحه من الناس، بس شوف اصلا انت بتاخدها من مين. مش كل الناس تستحق انك تاخد نصيحتك منهم، لان انت لو رحت للشخص الغلط، لو مثلا رحت للشحات قلت له ان انا ازاي ابقى غني، هيفضل يقول لك شويه حاجات كده لو نفذتهم هتروح تقعد جنبه. وفعلا ده اللي حصل، واتضحك على صاحب اركاد والفلوس راح. الجامش سابه سنه تانية ورجع له. قال له انت عملت ايه من اخر مره انا هزقتك فيها؟ قال له انا بص سبت الفلوس على جنب، وبعدها اديتها لواحد صاحبي بتاع تروس هيشتري ماده خام اللي هي البرونز وبيبيعها، وكل 4 شهور بيجيب لي فلوس. قال له طب حلو، بتعمل ايه بالارباح بقى؟ قال له ده انا بعمل سفره مليانه بقى عسل وعصير وكيك واكل وكل حاجه، وبفكر في يوم كده ان انا اشتري حمار واركب عليه. ده حكى انت مش قال له يا ابني ما انت كده برضو بتاكل فلوسك؟ في الاول اعمل لنفسك مصادر دخل كتير جدا، وبعد كده يا عم كل اللي انت عايزه باي حاجه تطلع لك. سابه سنتين ورجع له، بس المره دي كان باين ان هو اكبر بكتير من الاول، وشكله فعلا باين ان هو تعب. قال له حققت اللي انت نفسك فيه يا اركاد؟ الثروه اللي انت كنت عايز توصل لها؟ قال له هو لسه، بس يعني العمليه دارت. الجامش قال له ولسه برضه بتاخد نصيحه من بتاع الفخار؟ قال له لا، وانا باخد نصيحته في الحاجات اللي لها علاقه بالفخار بس. وقتها الجامش كان فخور بيه جدا وقال له انت فهمت اخيرا الدرس يا اركاد. انت في الاول قللت الفلوس اللي انت قاعد تدفعها عمال على بطال، وبعدها عرفت ان مش كل الناس مؤهلين ان انت تاخد منهم نصيحه اصلا، وحتى لو نصحوك فينصحوك في مجالهم هم. وفي الاخر عرفت ازاي تخلي الفلوس بتاعتك تشتغل لك، عرفت ازاي تكسب الفلوس وازاي تحافظ عليها وازاي تستغلها. ما تيجي خليك شريكي. ولادي بيضيعوا الفلوس وانا يعني زي ما تقول ايه نستخسر ان انا كل اللي عملته ده يروح في الارض. وبعدها اركاد بقى من اغنى اغنياء بابل، وحكايه اركاد خلصت. واحد من صحابه قال له انت هو محظوظ، الجامش خلاك غني. قطع كلامه اركاد وقال له انا يا ابني كنت محظوظ لمجرد ان انا كنت عايز ابقى غني اصلا من قبل ما اشوفه. انا قعدت 4 سنين ملتزم وبحاول. الفرص الكويسه مش بتيجي الناس اصلا مش جاهزين عشان يعرفوا يستغلوها. فواحد تاني قال له بس انت عندك قوه الاراده وقدرت ان انت تكمل. قال له يا ابني قوه اراده ايه وهبل ايه؟ هو انت مفكر ان انت لو مش قد الحاجه هتعرف تعملها اصلا؟ قوه الاراده هي تصميمك انك تخلص المهمه اللي انت جبرت عليها. لو انا قلت ان انا هرمي طوبه كل يوم وانا معدي من الطريق الفلاني هفضل ارميها، ولو جاي يوم انا ما رميتهاش ونسيت ارجع الطريق تاني وارميها بدل ما ارمي تاني يوم طين. لاني طالما قلت حاجه فانا هعملها، وانا مش بزود ولا بكبر المهام اللي عليا علشان انا مش عايز ابقى على طول مضغوط، انا عايز برضه اشم نفسي شويه. فواحد تاني قال له ما هو لو كل واحد عمل زي ما انت بتقول مش هنلاقي فلوس حاجه اصلا تمشي. كان قال له يعني انت دلوقتي لو معاك فلوس وقلت ان انت هتعمل بيت، هم مش الصناعيه دي كل واحد في مجاله هياخد فلوس؟ اه. طب هو المبنى نفسه مش هيبقى بفلوس؟ اه. طب هو مش المبنى ده كان على ارض؟ ايوه. طب ما الارض اللي جنبك فاضيه، طب ما الارض التانيه دي بقت اغنى.
قال له ان انت كل ما بتعمل خلاص ان انت بتعمل ثروه، الثروه بتجيب كل حاجه. فواحد قال له طب انت بتنصحنا بايه، وخصوصا ان احنا ما بقيناش شباب والحياه مش خلاص يعني قربنا نموت. قال لهم اسمعوا كلام الجمش وحطوا جزء من فلوسكم اللي هو 10% من اي حاجه بتدخل لكم على جنب، وبلاش ترمي فلوسك على الارض في اي حاجه انت مش مهم ان انت اصلا تعملها. وطبعا بتبدا تشوف اي مصلحه او اي حاجه تبدا تطلع منها فلوس، ولما انت هتفضل تحوش كل فتره الفلوس انت هتبدا تحس ان انت فعلا عايز تطلع اكتر، تنتج اكتر، تجيب فلوس اكتر. وقتها النسبه اللي هي 10% اللي انت بتبدا تزود فيها استثماراتك هي اصلا زادت على العادي. اضمنوا ده للمستقبل بتاعكم، وبصوا للعواجيز لان الناس دي انت هتبقى زيهم في يوم من الايام. استثمروا فلوسكم صح عشان ما تضيعوهاش، ووفروا فلوس لبيوتكم بعد ما تموتوا، وحطوا فلوس على جنب. وعلشان كده هتلاقي ان الراجل الناصح مش بيستنى ان يجيله فلوس كتير جدا مره واحده علشان يبدا يتحرك على انه يعمل اي حاجه. وبلاش تحوشوا اكتر من 10% لان انتوا ممكن تضغطوا بعدين، وساعتها انتوا مش هتبقوا اصلا عايشين وهتبقوا متضايقين. فما تعملوش حاجه فوق طاقتكم، وحاولوا تعيشوا على الفلوس اللي انتوا شلتوا منها الجزء ده، وما تبقوش بخل، ما تبقوش خايفين تصرفوا. في حاجات كتير قوي في الدنيا ممكن تحبوا ان انتوا تعملوها. فأركاد بعد ما خلص الكلام هم حرفيا كانوا 3 انواع. النوع الاول ما كانش فاهم اصلا المفروض يعمل ايه وكان ساكت، والنوع التاني قال لك شايف الراجل راجل غني ادينا فلوس من اللي معاه، يعني مش حرام كده، احنا اصحابه برضه، ادينا اي حاجه يا اخي. والنوع الثالث العيال عينهم لمعت لما سمع كلام اركاد، وفعلا بداوا يزوروه ويفضلوا يروحوا كل شويه عشان ياخدوا من نصايحه ويبدا يظبط لهم استثماراتهم. وبعدين فعلا بقوا من اغنى اغنياء البلد. نقطه تحول في حياتهم لما فهموا الدرس اللي قاله الجامش لاركاد واركاد وصله لهم. فلو هنلخص اول درس من دروس كتاب اغنى رجل في بابل، ببساطه حوش جزء من الفلوس اللي داخلالك واستفاد منها. الحلقه الجايه هنتكلم عن 7 طرق هيقولها لك اركاد علشان المحفظه بتاعتك ما تبقاش فاضيه على طول. وبس كده، وانت دلوقتي عرفت المعلومه، بس المعلومه من غير محاوله ملهاش اي 60 لازمه. فالمهم ما تبطلش تحاول.